مرحبا، خلينا نكمل ال game. طبعا هلا مشكلتي الاساسية انه اذا بتطلعوا هون ال succession حتتفرق الممالك بين الهدول، يعني حياخذوا هذا حياخذ مملكة، حياخذ مملكة وهكذا، بس معظم الممالك حتضل مع الامير الكبير. فبدي الاقي طريقه انه اخلص من الخليفة لحتى اقدر اعمل امبراطوريتي، الخلافة تبعي انا. فبدنا نشوف هلا كيف بدنا نعملها. فاللي حاعمله هلا انه حبلش اضرب الممالك اللي هون، وحاول اني كسر، يعني اخذ قد ما فيني اراضي مشان يكون عندي امبراطورية اكبر لقدام، ولا بعدين حاتورط. فهلا هي مثلا المملكة هي القنيم اسمها، ممكن نروح نسلخها، نشوف اذا فينا نعملها ولا لا. اذا عملنا call declare war ما عندي اني اعمل مملكة لانه already هجمت على مملكة. فممكن بلش اني اعملها duchy duchy، اللي هي يعني كل اماره لحال. هذا option. ال option الثاني فيني اطلع لفوق اخذ هون الاندلس، بس امير الاندلس هو صديقي فما فينا نعمل له شيء. ال option الثالث هو انه بلش اشتغل تحت، مثلا هاي اجي اقول له اعطيني، بس ما فينا نعملها لانه الخلافة مانعة هذا الشيء. تمام؟ فرح يصير هو انه حنشتغل لهاي الجهة. كبر هون. طيب احنا عندنا الجيش بيطلع فوق اصلا، فحنبلش نضرب لفوق او ايه هاي او هون. اذا عملنا هاي شو بصير؟ هذا ال duchy اللي فوق ما كتير فظيع. ايه خلص هاي اللي فوق احسن. اذا قلنا هون duchy title كانم، خلينا ناخذ الارض اللي هون. هدول الاراضي جيدين فيهم زراعة وهيك، فممكن نستفيد. تمام، نطلع هون نعمل raise army. Okay، schemer discovered، spineless fiend، loss of interest، ممتاز، هون كله تمام. طيب حنكبر الجيش. Secret exposed. طيب هلا هاد حنجيبه على هي، هاد حنجيبه على هي. Okay، وهدول هدول الاثنين حنجيبهم هون، نشوف شو حيصير بعدين. بهالحالة هي ما سيحدث هو أن نعمل merge لهاد، هذا حنعمل له merge و split مشان ناخذ واحد فيهم ونوديه هون. Fine sword هذا حيتكسر. Okay هذا طاب. ال legacy حيكبر. حناخذ bureaucrats base progress and consular skill impact and consular tasks blah blah blah. ممتاز. ناخذ ال skills، نرفع ال consulars تبعنا شوي. ممتاز. هيك هاد نرفع healthy. هيك هدول المدن كلها حتتاخذ. هاد حنجي فيه لهون. Exotic arms، premium battle axe، لا ما بيهمني. تعال انت هون وانت هون وانت حتروح تشيل هذا من هون، شيل لي اياه من كل الخريطة اذا سمحت. Okay هذا خلص، حيجي لهي. تعا يا جابر تعا، شكرا. وروح نزيل لهاي الجهة. نحن حنبلش شو نزحف شوي شوي، ناخذ الأراضي واحدة واحدة لحتى نسيطر على الأمور. هي بالأخير المطلوب إنه ناخذ ال duchy هاي بس، يعني كل المعارك هاي ما حناخذ شيء إلا ال duchy. ف دير الله، go outside. You gain alluring confidence. Delightful snide, spineless man, unique as you wish. حاضر. انه مشغول عن العيلة وتاركنا وما عم تدير بالك على الاولاد. طيب disband. نعمل هاي ال duchy هون، done، create. وبعدين هذا الامير حنعطيه ال title اللي هي الامارة، وينها؟ الكنم. ويتخانق مع هداك على الارض وخلصنا. My cousin فخودة. بارينج ده. طيب خلص حاجة نعمل rivalry. عرفتني بحياتي يا زلمة. طيب هلا هون هاد declare war duchy، ناخذ اللي فوق. بس اول شي your friend نوري has died. مات صار صاحبه. كلهم حيموتوا هلا، كلهم ختايرة. البلاط عندي كله ختايرة. حيروح لمين؟ في عم يحارب هون هو. okay طيب بدنا نبلش نضرب محل جديد. الهباري. Can I attack him yet? Not yet. طيب فيني ارفع هاد لسه. هل في حدا عم يستهبل؟ لا. okay. Carnal comforts، هندا مدري شو، pull yourself together. مين هاي اصلا؟ courtier، مع السلامة. خلصنا. هذا لسه. All of body, medium boost, stress gain less. طيب هلا اللي حيصير إذا عملنا declare ورا هذا ما حنستفيد، إذا عملنا declare على هاد حناخذ ال duchy اللي فوق. طيب ماشي، فلذلك حنسحب هدول ونجيبهم كلهم لهون. ماشي تمام. هلا هيك declare war وناخذ ال duchy و declare war ونعمل raise armies. يلا بدنا نمشي، بدنا نكمل، ما حنوقف هيك لحتى شو امورنا تتحلحل. يلا استاذ عليهم. هي قلنا، هي قلنا، ناخذ هي كمان ونفوت على كانو. هذا done. طيب they grow up fast. Designate a garden for تيمور. خلينا عن دربه بعدين نجوز هدول. هاي حتتزوج من هاد، وهي حتتزوج من حدا صغير. شو هاد؟ يلا انت هون. Excellent. Outliving a child. ماتت. الله يرحمك، شو كيف ماتت؟ عم تلد. okay، هاي اللي كان مفروض تكون، كان مفروض تكون شو اسمه. يلا ناخذ منه اغراضه. تعا ستيوارت، حنحطك انت. عندي امرأة كتير. طيب ناخذ هاي بتخلص القصة. تعا يا استاذي. وهيك خالصين. طيب هاي الأمارة صارت عندي، وكل عام وانتم بخير. اجت هي وجماعتها. وهذا راح betroth can marry، نجوزهم. تمام. وهون نحط هذا حاكم عليه، قصدي دربه. Prisoners ransom. Died in her sleep. ماتت وجان stress. Suffers guilty conscience, often feeling compelled to confess things better unmentioned. Okay. مسكين. نطلع نعمل hunt لحتى يروق شوي. Okay هون صار فينا نحاربه ولا لسه؟ صار فينا نحاربه. طيب معناها حنجيب العلم. أين أنت أيها العلم؟ تعال هون. Okay. Artifact هذا كله حكي فاضي. كلهم ماتوا باخواته. I'm no longer overwhelmed by stress. Guards! نساعد السكان. ممتاز، نزلنا شوي stress. واحدة تاني. لا عم نحجي حجي. طيب declare war, conquer duchy. اها لا كله هذا حكي فاضي. Persecution is not right. My vassal has had an affair with his lover. Would have known. Okay مو مهم. نعمل هيك declare war ونعمل conquer duchy. يلا I will commit to the إحرام. لا ما بدي stress، انا راح انزل stress. Okay faithful. Shave it off. I will see the walls again. Okay هيك صار حجي واموره رواق. حلو يلا هيك. Markov's distinction. هي العيلة صارت عيلة فظيعة. هي نجوزها لمين؟ لهاد. Only by forgiving may we move forward. Okay هذا ما عاد فينا لحتى 78. طيب of course no problem. ساعدوا بعض، حبوا بعض. صرت كتير قوي. Okay staring at the stars. Split. انت حتجي لهون وانت حتروح تصيد هاد. ها ايه Fellow servant, as our Ghazis مدري مين, your request is granted for Allah. No, I will grant you this land. Sure, خذ هاي. You get ولاية الجديلة out of the Ghazi. ايه خذها يلا. Fine. It's time for me to pay the royal court a visit. Education under duress. Aren't they darling? Your cousin and court tutor. okay خلينا نعمل هذا هيك وهذا هون، كله حكي فاضي، مع السلامة. Enforce demand done, so be it. طيب اخذنا الامارة، الوداع. حلو. Grant vassal to the rightful liege، نعطيه هذا لهون وهذا لهون، وهيك زبطنا الامور. هيك صار، هاي هيك، هاي هيك. خليهم يتقاتلوا بين بعض، مو مشكلة. Disband. ادفع الرنز، اعطيه فلوس. okay حلو. هذا هلا صار فينا نعمل عليه war لسه، هاد لا. طيب هاد مين هاد؟ Declare war، ناخذ ال duchy. Yes. Okay لحظة شوي، هذا هون move لهون. Okay ممتاز. من انتم؟ Conquer this duchy. Yes, declare war. Raise armies. أظن My heart liege, my current is very okay عنده hook. هذا هيك negotiate alliance مع مدري مين. تك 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 done. روح. Sunday roast. عماد الدين gains 10. Yeah sure. هذا هيك إذا سمحتوا. Schemer discovered. نصر الدين the son of مدري مين. Okay fine، مو مهم. على اللي بعده. مين هي كمان؟ عم يموتوا الأولاد واحدة ورا الثانية. كم واحد ما صار ميت؟ عمى. هاي واحدة اثنين. هاي الكبيرة كانت. طيب وهيك خلصنا من المعركة. حلو. هلا هاد disband حاليا. Pay homage, petition liege. شو حيعطيني اليوم؟ انا بقول حيعطيني ناس تزود لي هي. Thank you my liege. شوية control. Okay هاد قبل نعمل create duchy of Dindi. Create, thank you. بعدين هاد grant to مشرقي. بعدين حقول له خذ هاد الأمارة لك يا أستاذ، أمارة دندي. Ransom ممتاز. طيب هلا شو المطلوب؟ مطلوب انه ناخذ هاي declare war اذا سمحت. Raise. I have bigger worries than you حبيبي. طيب يلا عليه. هذا الولد صار zealous، متدين بشدة. Okay يلا عليه. Thank you for bringing this. Yeah شكرا. Someone wants to kill my daughter عزيزة. Okay. ها اها اها. Station besiegers. أنا جايينكم جايينكم هلا. عزيزة comes of age. حلو. وهلا هون هذا done. وين صرنا؟ ضعت انا. اي ليكا. طيب disband. Negotiate. هاي عزيزة can marry هذا الاستاذ. طيب وبعدين هاد I will offer you vassalage، وهاد duchy of ما بعرف شو حتصير عندي. حلو. هلا excellent. Grant to مشرقي استاذ، بعدين هاد grant to Emirate of قرشاو. Accept. I can create the kingdom of Songhai. لا. طيب greetings my sure حاجي عندك، شكرا لك عزيمة ظريف. طيب هلا هون declare war، هذا بعيد، لا معناها declare war على هاد، هاد declare war، ناخذ ال duchy هي كلها. يلا ما توقف. هلا اهم شيء المرة الجاية انه اتاكد انه ما اعمل حلف مع الشباب. هذا ما حدا بده يدافع عنه. Okay. Clerical justification, religious conversion efficiency done. Done, done, done. Split. Leave besiegers. وهذا هون. تركنا هدول هون عم يعملوا ال siege، وهون حنشتغل شغلنا بقى. طيب هذا حيجي هون. Schemer discovered. Guest of Valley مدري مين. طيب اهلا وسهلا. Done. Soviet. Artifact seized. تك تك تك. Done done. Disband all. خالصين. طيب هلا اللي بعده. Create Emirate. Duchy of Lower Gurma. Create. Done. بعدين هلا هي رح نعطيها لحدا ظريف اسمه الشيخ نور الدين. هذا يا نور الدين انت حتصير امير هذا المكان. Done done done. يلا خذ شوي stress، ما مشكلة ولا تزعله. طيب شو كمان؟ نعمل alliance مع هذا، ليش لا؟ طيب شو اللي بعده؟ Crusade for تهريت. Hostile against crusade against تهريت. مين هاد؟ الله protect us. والله عيب انه ما نساعد، صح؟ طيب اللي حنعمله هو انه حنجيب فينا نرفع ال authority. Pass this law. Succession. Change. House seniority. change pass the law. okay شوفوا هلا شو عملت. اللي صار انه بطل اولاده هن اللي ياخذوا، اللي حيصير انه هذا جميل هو اللي حياخذ كل المملكة. فبغض النظر اكبر واحد هو بياخذ البلد، اكبر واحد بالعيلة. تمام؟ هاد بيكون واحد من العيلة البرازي. okay. اكبرهم عمرا. طبعا هذا ممكن يسبب مشكلة، هو انه الناس حتموت كثير، يعني حتى بس حاليا لحد ما اصلح المشكلة اللي عندي ما حاخلص. It will be my pleasure. حاجي sure and accept. طيب شو عندنا factions مشاكل؟ military power liberty faction، هاد عم يحاول بده يعمل علي مشاكل. It's fine. Loud crash. My acquaintance Uganda and vassal Emir Mo. okay ما بهم. يلا تعال. آسف يا صلاح الدين. He is not important. وهذا ransom وهذا ransom وناخذ شوية فلوس. طيب prisoners. أنا بقول أول شيء ناخذ فلوس قد ما فينا. وهلا حنبلش شو نعمل؟ مين هذا مازي كمان؟ سلطان مازي. Ransom. نعمل هاي ال kingdom بما انه خلصنا من القصة. بعدين هلا يعني خليها هيك لحد مشان ما نخسر فتت الدولة، بعدين بصير بنرجعها للحكم القديم. الله يرحمك. نجوز واحدة جديدة تكون صغيرة هيك. اها بهالشي هون. يلا لازم نحط اسمنا بال crusade. Call to war. Liberty War ضد مين؟ مين هذا أصلا؟ مشكلة يا أستاذ والله إنك أنت بعيد. فأنا آسف. On decline I lose 750 fame. آسف والله عن جد ما فيني. بعيد كتير. okay هذا بلش يموت. Yes, invest. طيب. حنروح على ال court. في عنا 6 فاضيين. طيب. chief قاضي. هذا كويس، يلا. Appoint. Antiquarian. Average. Food taster. Average. Master of the horse. Excellent. Cup. High alumnar. Sure هاي منيحة. Cup bearer. Appoint. Court poet ما في. Court musician سيئة جدا بس ماشي. I wonder test mystical practices. okay بركي بلاقي الحل، الحياة الأبدية. Champion. Mystical knowledge. I need to try again. جرب كمان. Wise man. Okay. Court event available. هذه زعلانة انه هذا. See a physician. Thank you. تمام تمام تمام. طيب prisoners ransom. Okay هذا هون show امير عادل at once. Ransom. عم يموتوا رفقاته كلهم، عجوز. طيب هلا declare war، ناخذ duchy بونرو، فلنذهب الى بونرو. يلا عبد الواحد has come of age. بس هلا بس خلينا نخلص. تعال هون. لا أوب أوب أوب. شيش. هو عم يقول لي انه انت declared in holy war، فعي اساس عم تحطهم عملوا لك قصص. طيب هاي لا عندها اشياء. طيب ما ينفع. هاي هاي merge. You learn of Mino Barazi's non-believer secret. Okay. هنجي هلا ونقول له لهاد انه انا I want your lands. هنجي هيك. Okay. Church and state. حيموت قريب. اها تعال split split. تز أمير يوسف. طيب هذا واحد وهذا الثاني جيبه لهون. خلص. No. ابتسام. حلو. الله protect us. هلا هلا حنروح نظبطكم. خير، حرب كلها شغالة بكل محل. هاي خلصنا منها. حلو. وهدول حنجي نعمل هيك. وانتو كلكم مين هذا؟ Okay marshal. طيب الحرب حتكون وين؟ هون. Okay. يلا لفوق. لا هيك هيك من جوا، ما تطلع البحر. إيه، لانه اذا طلع البحر بصير بكلفنا فلوس، ما بدنا نتكلف فلوس الصراحة. Okay. وهون حنعمل release كل هدول ال prisoners لانه انا مالي خلق اقعد اشتغل فيهم الصراحة، فمه اللي بعده. عمره 61 سنة، يجوز يموت قبلي. طيب هاي مختار. A hook on Hinda has expired. Fine. وهذا rival عليك وعلى الهي. ماشي، الحرب ماشي بصالحنا لحد هلا. وين الجيش؟ تعال يلا. او لا مو لهون، خلينا نجي لهون. هن عم يتقاتلوا هاي الجهة. okay لحد هلا رواق. انا حوقف هون، نكمل بعدين. شكرا كثير، لا تنسوا.